السلام عليكم اخواني، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معي في قناه جوري الصغيره. كنتمنى منكم انكم تفاعلوا معنا وتابونوا معنا وتضغطوا على الجرس باش ديما يوصلكم الجديد ديالنا. اليوم فيديو جديد، معلومه جديده ان شاء الله. اليوم نقدم لكم واحد الدواء. هذا الدواء هذا يعني اللي الاسم التجاري ديالو هو اونغويكس. هذا الاونغويكس هذا فيه الكومبريمي وفيه السيرو. انا اليوم نهضر لكم على السيرو، مي الكومبريمي من بعد نهضر لكم عليه. هو يعني فعال بالنسبه للعلاج ديال السعال الشديد والكحه والبلعوم وكذلك حتى الحساسيه. هذا الدواء هذا ديال اوغوكس يعالج لنا الكحه يعني الناشفه، وكيعالج لنا حتى الكحه اللي كتكون عند الوليدات الصغار وكذلك الناس الكبار. هو كيتكون من الكاليبتوس وكيتكون حتى من البروبوليس. سيرو فعال، يعني غتلقاو عليه واحد التحسن كبير في متناول الجميع. كيف قلت لكم، يمكن للناس الديابيتيك يمكن لهم انهم ياخذوه لانه بدون سكر وكذلك حتى بدون كحول وطبيعي. الثمن ديالو راه كيدير 59 درهم و50. راه موجود في جميع الصيدليات، يمكن لكم انكم تاخذوه من الصيدليه، راه موجود، راه فيه الكبير والصغير. هذا الثمن ديال الصغير. يعني كيف قلت لكم، الناس اللي عندهم مشكل ديال الكحه الناشفه، الكحه الناشفه وكيعالج ايضا حتى البحاله كانت والقصبه الهوائيه ديالنا، يعني في ضيق في التنفس، كيساعد على كيعطيك واحد الراحه يعني في الصدر ديالك. غادي تجربوه وغادي يعجبكم ان شاء الله، لانه زوين يعني. ومازال غادي ندير لكم فيديو اخر على الكومبريمي ديالو، لان الكومبريمي ديالو كيليق البلعوم ديالنا. كذلك تا هو فيه مواد طبيعيه، وايضا حتى هذا فيه مواد طبيعيه. هذا اونغويكس هذا. بالنسبه لهاد طريقه الاستعمال ديالو راه سهله جدا. يمكن لكم انكم تاخذوا معلقه 3 المرات في النهار. كيف قلت لكم، الا تبعتوه غتلقاو عليه واحد التحسن كبير، راه كينظف الصدر، يعني كيحيد منه داك الخبات كامل اللي كاين ديال السعال الجاف. فلهذا انا جيت نقدمه لكم اليوم. راه سيرو في متناول الجميع وزوين وفعال. وكيف قلت لكم، بالنسبه للناس ديابيتيك يمكن لهم انهم ياخذوه لانه بدون سكر وبدون كحول. راه زوين وفعال. فلهذا انا جيت نعرضه عليكم اليوم، وجيت نقول لكم بانه راه يمكن لكم انكم تستعملوه. يعني احنا مقبلين على يعني الشتاء، فلهذا انا عرضته عليكم اليوم وكنتمنى انه يعجبكم وغادي تلقاو عليه واحد التحسن كبير. فلهذا انا جيت نقدمه لكم. كيف قلت لكم، الثمن ديالو راه كيدير 59 درهم و80. راه موجود في جميع الصيدليات. هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى منكم انكم تفاعلوا معنا وتابونوا معنا وتضغطوا على الجرس باش ديما يوصلكم الجديد ديالنا، والى فيديو اخر ان شاء الله.